بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا الكرام، يا اهلا بحضراتكم في قناتكم العربي اسهل مع محمد خليل. درسنا النهارده مهم جدا لاهميه الموضوعات اللي احنا هنتكلم فيها النهارده. زي ما حضراتكم شايفين 9 موضوعات هنتكلم عنها، ومهم لانه تاني خطوه هناخدها في طريقنا الى احتراف الاعراب بشكل تطبيقي عملي. لان النهارده باذن الله سبحانه وتعالى هنعرف كلمات كتيره وهنطبق الاعراب بشكل عملي على اكتر من جمله. وحابب اقول لكم قبل ما نروح للدرس بتاعنا وقبل ما نروح للشرح، ما تنسوش تدعمونا بالاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد، وما تنسوش تضغطوا على زر عجبني لو عجبك طبعا الدرس اللي احنا بنقدمه علشان تدعمنا في الانتشار على شبكة اليوتيوب. ولو شايف ان المحتوى اللي احنا بنقدمه محتوى نافع ومفيد، يا ريت لو ليك حد مهتم بنفس المجال تشاركه معاه عشان يستفيد هو كمان. فيلا بينا نروح للشرح والدرس بتاعنا. زي ما احنا شايفين في الدرس بتاعنا هنتكلم عن 9 موضوعات. الموضوعات اللي هنتكلم فيها كالتالي: تعريف الجملة، نوع الجملة، ركن الجملة الاسمية، تعريف المبتدأ وصوره، تعريف الخبر، إعراب المبتدأ والخبر، ركن الجملة الفعلية، إعراب الفعل والفاعل، صور الفاعل. دي الموضوعات اللي هنتكلم فيها النهاردة. وأول موضوع معانا اللي هو تعريف الجملة. قبل ما نتكلم عن الجملة الاسمية والجملة الفعلية لازم نبقى عارفين يعني ايه جملة. الجملة ببساطة كده هي تركيب من كلمتين او اكثر يفيد معنى تام. زي ما احنا شايفين قدامنا، ما تركب من كلمتين او اكثر وله معنى تام، ده تعريف الجملة. كلمتين او اكثر، 3 4، لكن ما يقلش عن كلمتين. وشرط كمان ان هي تكون بتفيد معنى تام. يبقى عندي شرطين 2 لازم يكونوا متوفرين في الكلام علشان نقدر نقول عليه جملة. اللي هم ايه الشرطين دول؟ التركيب والافادة. ناخد امثلة على جمل استوفت الشروط او الشرطين الاثنين. السماء صافية، كلمتين 2 يبقى استوفت شرط التركيب. طب هل افادت معنى تام؟ ايوه، احنا فهمنا معنى تام. المتحدث اللي هو انا دلوقتي مش عايز اقول حاجة تانية، السماء صافية، خلاص انا شايف ان المعنى كمل، والمستمع هو كمان فهم المعنى. شرحت الدرس. الجملة دي مكونة من 3 كلمات، يبقى استوفت شرط التركيب. هتقول لي ازاي 3 كلمات والظاهر قدامنا كلمتين 2 اللي هي كلمة شرحته وكلمة الدرس. شرحته عبارة عن كلمتين، عبارة عن الفعل شرح والضمير المتصل اللي هو تاء الفاعل. يبقى عندي دي مكونة من 3 كلمات استوفت شرط التركيب والمعنى تام. احنا مش محتاجين نسأل عن حاجة تانية، احنا فهمنا المعنى اللي المتكلم او اللي كتب الكلام عاوز يقوله. اذا هنا استوفت الشرطين الاثنين اللي هما التركيب والافادة. دي جمل استوفت الشرطين. هناخد جمل لم تستوفي احد الشرطين، زي اقبل. اقبل كلمة واحدة ومفيش معاها، هي كلمة واحدة ظاهرة ومفيش معاها كلمة مستتر، يبقى لم تستوفي شرط التركيب. طيب لو قلت لك الطالب المجتهد، هنا مكونة من كلمتين استوفت شرط التركيب ولكنها لم تستوفي شرط الإفادة، المعنى غير تام. لما أنا أقول لك الطالب المجتهد أنت هتقول لي ماله الطالب المجتهد، يبقى المعنى غير تام. يبقى كلمة الطالب المجتهد لا يصح أن نطلق عليها جملة. ودي أمثلة لكلمات وتراكيب لم تستوفي شرطا من الشرطين. احنا بنقول ان من شروط الكلام عشان نقول عليه ان هو جملة انه يستوفي شرط التركيب من كلمتين او اكتر. طب هل الكلمتين الاثنين لازم يكون لهم صورة ظاهرة في الكلام؟ لا مش لازم. زي ايه؟ زي لما نقول استقم وتفضل. استقم وتفضل كل جملة منهم جملة مستوفية لشرط التركيب والإفادة التامة، ولكن إحدى الكلمتين في جملة استقم ظاهرة والكلمة الأخرى مستتر. إيه الكلمة المستترة؟ اللي هي الفاعل، ضمير مستتر تقديره أنت. وكذلك في كلمة تفضل فاعلها ضمير مستتر تقديره أنت. يبقى مش لازم عندي الكلمتين الاثنين يكون لهم صورة ظاهرة في الكلام. الموضوع الثاني بتاعنا النهاردة نوع الجملة. ليه بنقول نوع بصيغة المثنى وما قلناش أنواع الجملة؟ لأن تنوع الجملة في اللغة العربية محدود، هو نوعين 2: الجملة الاسمية والجملة الفعلية. الجملة الاسمية هي التي تبدأ باسم، والجملة الفعلية هي التي تبدأ بفعل. أمثلة بقى على الكلام ده: الفلاح يزرع الأرض. الجملة دي بتبدأ باسم، إذن هي جملة اسمية. بتبدأ بكلمة الفلاح تبقى جملة اسمية. يزرع الفلاح الأرض نفس المعنى، ولكن الجملة هنا بتبدأ بفعل تبقى جملة فعلية.
يبقى انا علشان اقول الجملة اسمية ولا فعلية لازم اشوف اول كلمة اللي هي الفلاح، اسم تبقى جملة اسمية، يزرع فعل تبقى جملة فعلية. وبنقول ان الجملتين الاتنين ليهم نفس المعنى، يعني احنا حولنا الجملة الاسمية لجملة فعلية، ويصح العكس ان نحول الجملة الفعلية الى اسمية. بنقول الجمل اسمية وفعلية. طب لو جملة بتبدأ بحرف زي الجملة دي، في المدرسة طلاب مجتهدون، هنا بيكون حصل تقديم وتأخير، لأن أصل الجملة طلاب مجتهدون في المدرسة، والتقديم والتأخير اللي بيحصل ده بيكون لأغراض تانية غير النحو، لأغراض بلاغية. طيب بعد كده عندنا ركن الجملة الاسمية. الجملة الاسمية لها ركنين اتنين، اللي هم ايه يا مستر؟ اللي هم المبتدأ والخبر. أركان الجملة الاسمية أو ركن الجملة الاسمية المبتدأ والخبر. المبتدأ بيكون في أول الجملة الاسمية، والخبر هو اللي بيتمم معنى الجملة، ودايما بيكون بعد المبتدأ، لكن مش شرط إن هو يكون بعد المبتدأ مباشرة. لو قلنا جو مصر رائع، جو مبتدأ ورائع خبر. طب ليه ما قلناش إن مصر هي الخبر؟ لأن اللي بيتمم المبتدأ هو كلمة رائع، وزي ما قلت لك من شوية إن الخبر ممكن يكون بعد المبتدأ مباشرة، ومن الممكن أن يفصل بينه وبين المبتدأ كلمة أو كلمات، وهناخد مثال على ده بعد شوية. لما نقول الزهرة متفتحة، الزهرة مبتدأ، متفتحة خبر. التلميذ نشيط، التلميذ مبتدأ، نشيط خبر. السماء صافية مبتدأ وخبر. هنروح بعد كده لبعض أحكام المبتدأ. من أحكام المبتدأ أول حاجة عايزين نعرف تعريفه. ما هو المبتدأ؟ المبتدأ هو المتحدث عنه في الجملة، هو اللي احنا بنتكلم عنه. موقعه يكون في أول الجملة الاسمية. حكمه دي أهم حاجة بقى، بيكون إيه؟ مرفوع ولا منصوب ولا مجرور؟ المبتدأ بيكون مرفوع. من صور المبتدأ، من صور المبتدأ إن هو يجي اسم ظاهر زي الطبيب ماهر، الطبيب مبتدأ وماهر خبر. من صور المبتدأ أيضا إن هو يجي ضمير، زي لما نقول أنا أحب بلادي. أنا هنا وقعت في بداية الجملة، وكلمة أنا زي ما قلنا قبل كده إن الضمائر بتكون أسماء. إذا جملة بدأت باسم تبقى جملة اسمية، والذي يقع في بداية الجملة الاسمية هو المبتدأ. يبقى كلمة أنا مبتدأ وليها إعراب مخصوص هناخده بعد شوية. ومن صور المبتدأ أيضا إنه يجي اسم إشارة، زي لما نقول هذا عصفور مغرد. هذا هنا اسم إشارة، وأسماء الإشارة زي ما قلنا قبل كده إن هي بتكون أسماء، وقعت في بداية الجملة تبقى جملة اسمية وتبقى هي المبتدأ. زي ما تعرفنا على بعض أحكام المبتدأ، عايزين نتعرف على بعض أحكام الخبر. من أحكام الخبر أول حاجة تعريفه، هو المتحدث به في الجملة، هو الخبر اللي احنا بنتكلم به عن المبتدأ. والنقطة الثانية إن هو الذي يتمم معنى الجملة ويتمم معنى المبتدأ. تعالوا نشوف الجملة دي. الطالب الذي كرمه المدير أمس طالب مجتهد. الجملة اسمية لأنها بتبدأ باسم اللي هو كلمة الطالب، يبقى كلمة الطالب مبتدأ، المبتدأ بيكون في أول الجملة. فين الخبر؟ عشان نجيب الخبر لازم نعرف إيه اللي بيتمم معنى الجملة. لو قلت لك الطالب الذي كرمه المدير أمس وسكت، المعنى ما كملش، وانت محتاج تعرف خبر عنه، ماله يعني. هتقول لي ماله الطالب ده؟ لما اقول لك طالب مجتهد كده انا اديتك الخبر، الحاجة اللي انا بتحدث بيها عن المبتدأ. يبقى اللي بيكمل معنى الجملة هو الخبر، هو كلمة طالب. ونشوف كده فصل بينه وبين المبتدأ كام كلمة؟ 4 كلمات. حكم المبتدأ ان هو بيكون مرفوع زيه زي الخبر. بعض الجمل ممكن يبقى فيها أكتر من خبر، قد تشمل الجملة على أكتر من خبر. زي إيه؟ السماء جميلة صافية. السماء مبتدأ، جميلة خبر أول، صافية خبر ثاني. أما لو قلنا السماء جميلة وصافية، جميلة خبر وصافية، كلمة صافية هنا اسم معطوف. في معلومة مهمة، إن الخبر قد يأتي معرفة، مثل قول الله تعالى الله الصمد. بعض الطلاب بيقولوا إن بعض المدرسين علموهم إن الخبر مستحيل يجي معرفة. لا، بيجي معرفة ولكن على قلة، مثل قوله تعالى الله الصمد. الله اسم الجلالة مبتدأ مرفوع علامة رفعه الضمة، الصمد خبر مرفوع وعلامة رفعه الضمة. نروح بعد كده لإعراب المبتدأ والخبر. إعراب المبتدأ والخبر إن الاتنين بيكونوا مرفوعين، كلاهما مرفوع. هقول مبتدأ مرفوع علامة رفعه كذا، خبر مرفوع علامة رفعه كذا. تعالوا ناخد أمثلة على الكلام ده ونعرب. لما نقول الطبيب ماهر، الطبيب هنحدد نوع الجملة الأول، جملة اسمية.
يبقى كلمة الطبيب مبتدأ وكلمة ماهر هي اللي بتكمل المعنى تبقى خبر. هنعرب الطبيب ونقول مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة، ماهر خبر مرفوع وعلامة رفعه الضمة. الجملة اللي بعد كده هي جملة هذا عصفور مغرد. نحدد نوع الجملة، بدأت باسم إشارة تبقى جملة اسمية. اسم الإشارة هنا وقع في أول الجملة يبقى هو المبتدأ، ولكن له إعراب مخصوص. هنقول إيه؟ هنقول اسم إشارة مبني في محل رفع مبتدأ، وكلمة عصفور هي اللي بتكمل المعنى، فهنقول عليها خبر مرفوع وعلامة رفعه الضمة. الجملة اللي بعد كده أنت مجتهد، الجملة بدأت بضمير تبقى جملة اسمية، والضمير ده وقع في بداية الجملة يبقى هو المبتدأ، ولكن هنعربه ونقول كلمة أنت ضمير منفصل مبني في محل رفع مبتدأ، وكلمة مجتهد خبر مرفوع وعلامة رفعه الضمة. بعد ما خلصنا الكلام عن الجملة الاسمية هنتكلم عن الجملة الفعلية وركنيها. ركن الجملة الفعلية، وبنقول 2 بس ما هماش 3، يعني محدش يقول لك ان اركان الجملة الفعلية الفعل والفاعل والمفعول به، لا هم 2 بس، الفاعل والفاعل. بعض الجمل بتحتاج لمفعول به وبعضها لا، زي الجمل ال3 اللي عندنا دول. اول جملتين فيهم فعل وفاعل بس، نام الرجل، نام فاعل، الرجل فاعل. بنعرف الفاعل منين؟ هو الذي قام بالفعل، اللي نام هنا هو الرجل. الذي قام بالفعل او الذي اتصف به، لما نقول انكسر الزجاج هتقول لي مش الزجاج هو اللي كسر نفسه، مش هو اللي قام بالفعل، ولكنه اتصف بالفعل، يبقى الزجاج هنا هو الفعل لانه اتصف بالفعل رغم ان مش هو اللي عمل الفعل. دايما بنسأل نفسنا عشان نعرف الفاعل بنقول نام الرجل، من الذي نام؟ الرجل، يبقى الرجل فاعل. يبقى عند الجملة دي مكونة من ركنين 2 بس اللي هم الفعل والفاعل. الجملة الثانية سافر أخي، سافر فعل، أخي فاعل. الجملتين دول الفعل فيهم مش محتاج لمفعول به، هو اكتفى بالفاعل بس، ولذلك بنقول ان الجملة الفعلية لها ركنين اساسيين اللي هما الفعل والفاعل. اما المفعول وبقية المفاعيل ال5، لان المفاعيل 5، المفعول به، المفعول فيه، المفعول معه، المفعول لأجله، والمفعول المطلق، دي كلها من مكملات الجملة الفعلية. الجملة الثالثة حبيت اجيب فيها مفعول به، ذاكر احمد دروسه. ذاكر فعل، أحمد فاعل، دروسه مفعول به. نروح للنقطة اللي بعد كده اللي هي إعراب الفعل والفاعل. خدنا إعراب الفعل قبل كده، وهناخد أمثلة دلوقتي هنعرف فيها أفعال مختلفة وفاعل في صوره المختلفة. أعرب ما تحته خط. الجملة الأولى يزرع الفلاح الحقل. نشوف نوع الجملة، جملة فعلية لأنها تبدأ بفعل. كلمة يزرع فعل، فعل مضارع، إعرابه كالتالي: فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة. الفلاح، مين اللي بيزرع؟ الفلاح هو اللي بيزرع، تبقى كلمة الفلاح هي الفاعل، يبقى فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة. نروح للجملة الثانية معانا، يدافع هذا الرجل عن وطنه. أول حاجة هنشوف نوع الجملة، دي أول خطوة. نوع الجملة هنا جملة فعلية، تمام، يبقى أنا عندي فاعل وفاعل. طيب كلمة يدافع اسم ولا فعل ولا حرف؟ فعل. فعل ايه؟ فعل مضارع، اعرابها كالتالي: فعل مضارع مرفوع علامة رفعه الضمة. طيب هذا مين اللي بيدافع؟ اللي بيدافع هنا هو اسم الإشارة هذا، يبقى اسم الإشارة هو الفاعل، ولكن اعرابه هيكون كالتالي: اسم إشارة مبني في محل رفع فاعل. نشوف الجملة اللي بعد كده، ذهبت إلى المدرسة. الجملة فعلية عشان بدأت بفعل، الفعل اللي هو ذهب، والتاء تاء الفاعل. الإعراب كالتالي، هنقول ذهب فعل ماضي مبني على السكون لاتصاله بتاء الفاعل، والتاء تاء الفاعل، ضمير متصل مبني في محل رفع فاعل. أما كلمة إلى فهي حرف جر، وهنعربها كالتالي: حرف جر مبني لا محل له من الإعراب. كلمة المدرسة الاسم اللي بيقع بعد حرف الجر إعرابه سهل جدا، بنقول عليه اسم مجرور وعلامة جره، لو هو مفرد زي كلمة المدرسة هنقول علامة جره الكسرة. الجملة اللي بعد كده اقرأ الدرس، جملة فعلية بدأت بفعل أمر. إعراب الفعل الأمر خدناه قبل كده، فعل أمر مبني على السكون، الفاعل ضمير مستتر تقديره أنت، الدرس مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة. متابعينا الكرام، هنا بنكون وصلنا لنهاية الدرس بتاعنا النهاردة. يا ريت لو مش مشتركين في القناة تشتركوا فيها وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد، ولو شايفين المحتوى اللي احنا بنقدمه
نافع ومفيد. يا ريت تشاركوه مع غيركم من اللي انتوا عارفين ان هم مهتمين بالمحتوى ده، وما تنسناش من الضغط على زر اعجبني. ولو عندك اي تساؤل سيبه لنا في التعليقات تحت، وباذن الله سبحانه وتعالى ربنا يقدرنا ونرد عليكم. دمتم يا رب طيبين وبخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.